مرحبا بكم في المغرب وكاس افريقيا ان شاء الله. نتمناو، فهمتي، نتمناو تكون مغربيه، وكنشوفوا خاص الجمهور يكون واحد الدعم ويكون سميتو. ووليد الركراكي حنا تايقين فيه وغيكون خير ان شاء الله، يكون خير ان شاء الله. المهم دابا راه الوقت بدات كتحرك وهادي و الاجواء دابا زوينه، فهمتي، زوينة في المغرب، اجواء ديال كاس افريقيا. وكنشوفوا بانه سميتو حتى كاس افريقيا، فهمتي، غتكون يعني استثنائيه هاد النسخة هذه بحكم الملاعب، بحكم تسع ملاعب. كاين بزاف ديال الامور اللي غنشوفوا كاس افريقيا في اجواء خياليه. دابا المهم دابا نتوما معايا في الطريق وغادي تشوفوا الملعب ديال امير مولاي عبد الله، الملعب اللي هو تحفة رياضية وملعب عالمي، ملعب عالمي يعني فيه بزاف ديال الامور في هذا الملعب. هو هذا الملعب هذا اللي غادي يخلي بعدا واحد الكاس افريقيا اللي غادي تدوز يعني عالميه. المهم دابا راه بداو كيجوا الاجانب وكنشوفوا دابا سميتو، كنشوفوا يعني حتى سميتو، يعني حتى الجمهور، يعني جمهور اجانب، فهمتي، يعني اجانب اللي غادي نشوفوا دابا واحد الكاس افريقيا اللي غادي تكون استثنائيه. يعني حتى الجمهور دابا جمهور عالمي اللي دابا اللي جا للمغرب ولا في جميع المدن، جميع المدن. المهم دابا نتوما هذه حاليا مدينة الرباط، مدينة الانوار، مدينة الاربع ملاعب اللي هما اللي غادي يكونوا عالميين في هذه النسخة اللي هي استثنائيه، والمدينة اللي هي دابا اللي في واحد الجو اللي هو جو افريقي، جو ديال كاس افريقيا اللي هو استثنائي. ويعني كنشوفوا يعني حتى مدينة الرباط زينت بالاعلام ديال المنتخبات اللي غادي دابا تشارك في كاس افريقيا. ويعني حتى كنشوفوا حتى الجمهور المغربي يعني منتظر هاد الكاس واحد الروح، واحد لانه هي غابت على الخزينة ديال المغرب. يعني وكنتمناو تمن الركراكي يكون خير ان شاء الله، ورا الجمهور وراه. وهذه مدينة الرباط واجواء استثنائيه، اجواء احتفاليه. بالنسبة لي انا كسائق طاكسي كنرحب بالاجانب، يعني مرحبا بهم، وهذه بلادهم الثانيه. جميع الافارقه، جميع يعني الاجانب، يعني جميع الدول مرحبا بهم بالخصوص مدينة الرباط، ويعني مرحبا بهم، مرحبا بهم. وهذا الشيء اللي كنقول، يعني راه غادي تشوفوا مدينة زوينه، وغادي يكون كاس افريقي اللي هو عالمي، وغادي يشوفوا بزاف ديال الحوايج في مدينة الرباط. علاش؟ لانه بزاف ديال الامور فيها. المهم هذه راه كما كتشوفوا هذه هي مدينة الرباط، وتهلاو في ريوسكم ومرحبا بكم، مرحبا بكم في المغرب، ومرحبا بكم في المدينة ديال الرباط، مدينة الرباط اللي هي سياحية واللي هي عالميه. المغاربة راه ناس الكرام وعزيز عليهم الضيف، وكيرحبوا بالاجانب، كيرحبوا يعني بالاجانب، يعني الدولة ديال دولة المغرب يعني ديال الامن والامان، ومرحبا بهم في دولة المغرب، بالخصوص مدينة الرباط اللي هي مدينة سياحيه، ومرحبا بهم في كاس افريقيا.